عرض لأهم الأحداث التاريخية والوقائع الهامة على مدار الأعوام التي وقعت في مثل اليوم الحالي. تابع الفيديو للنهاية. السلام عليكم، أهلا بيكم في فيديو جديد على قناتكم زي النهاردة، اللي بنتكلم فيها عن الأحداث التاريخية اللي حصلت في نفس يوم نشر الفيديو. يلا بينا نبدأ. زي النهاردة سنة 1268 المسلمون بقيادة الظاهر بيبرس ينجحون باسترداد مدينة أنطاكيا من يد الصليبيين بعد أن ظلت بأيديهم لمدة 170 سنة. زي النهاردة سنة 1502 كريستوفر كولومبوس يقوم برحلته الرابعة والأخيرة عبر المحيط الأطلسي. زي النهاردة سنة 1798 الحملة الفرنسية على مصر تتحرك من ميناء طولون بفرنسا بقيادة نابليون بونابرت. زي النهاردة سنة 1953 اللواء محمد نجيب يشكل حكومته الثانية، وذلك بعد نجاح ثورة يوليو. زي النهاردة سنة 1971 أول احتفال بيوم مالكوم إكس أو ذكرى ميلاد مالكوم إكس، وهو يوم عطلة في بعض ولايات الاتحاد الأمريكي الشمالي تخليدا وتكريما لمسيرة الداعية الإسلامي الحاج مالك الشباز، وهو مدافع عن حقوق الإنسان أمريكي من أصل إفريقي صحح مسيرة الحركة الإسلامية في أمريكا بعد أن انحرفت بقوة عن العقيدة الإسلامية. زي النهاردة سنة 1973 تأسيس مصرف الإمارات العربية المتحدة المركزي تحت مسمى مجلس النقد. زي النهاردة سنة 1989 إسرائيل تعتقل مؤسس حركة حماس الشيخ أحمد ياسين، وهو داعية ومجاهد من أعلام الدعوة الإسلامية في فلسطين، والمؤسس ورئيس لأكبر جامعة إسلامية في غزة. زي النهاردة سنة 2001 مقتل فلاحة صينية على يد السلطات الصينية لرفضها الخضوع لعملية تعقيم لمنعها من الإنجاب. زي النهاردة سنة 2004 بدء محاكمة الجنود الأمريكيين المتهمين بإساءة معاملة المعتقلين العراقيين في سجن أبو غريب. زي النهاردة سنة 2009 تشكيل حكومة فلسطينية جديدة في الضفة الغربية برئاسة سلام فياض، وقد قاطعت كتلة حركة فتح في المجلس التشريعي الفلسطيني الحكومة، بينما قالت حركة حماس بأن الحكومة غير شرعية وأن تشكيلها يعد تخريب متعمد للحوار الوطني الفلسطيني وتهديد لمستقبل الحوار، وتؤكد عدم التعامل معها. زي النهاردة سنة 2016 الخارجية المصرية تعلن رسميا عن تحطم طائرة مصر للطيران رقم 804 قبالة السواحل اليونانية، وعلى متنها 66 راكبا، وهي رحلة بين مطار شارل دي جول في فرنسا ومطار القاهرة. وأعلنت الشركة عن اختفاء الرحلة من الرادار بعد دخولها المجال الجوي المصري ب10 أميال. وأصدر محققون فرنسيون تقريرهم حول ملابسات الحادث، والذي يحمل المسؤولية بشكل صريح لشركة مصر للطيران، مشيرا إلى أن سبب الكارثة هو الإهمال ونقص الصيانة.
وفي النهاية لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك إشعار بكل فيديو جديد. ولو عندك ملحوظة ياريت تكتبها لنا في الكومنتات تحت. شكرا ليكم.